وزارة العدل اليمنية فيصل مجيدي. سيد فيصل، مرحبا بك معنا. هل من معلومات حول موقف الحكومة من التطورات التي حدثت أولا؟ أهلا وسهلا أخي العزيز. لا تزال حقيقة لا يزال موقف الحكومة حتى هذه اللحظة يتبلور. سيخرج إن شاء الله خلال الفترة القادمة ما يؤكد الموقف الحكومي. أنا أعتقد من جهة نظر شخصية بأن هذه الحادثة تعد إعلان لوفاة اتفاقية ستوكهولم، بل ولوفاة ما يسمى بالعملية السلمية كاملة، باعتبار أن ميليشيا الحوثي اختارت طريق التصعيد العسكري، لم تترك خيارا سوى العودة للميدان، وبالتالي يفترض حقيقة أن تسحب اللجنة الأمنية المشكلة من قبل رئاسة الجمهورية مع الجنرال باتريك، وتباشر حقيقة العمليات العسكرية وتحرير بداية مدينة تعز التي انطلقت من جهتها، استكمال تحرير مدينة تعز، تحديدا الأطراف التي يتم محاصرة المدينة من خلالها، وكذلك استكمال مدينة لحج كرد. برأيي الشخصي أن العملية ما يسمى بالعملية السلمية انتهت تماما بهذا الهجوم. الحوثيون استغلوا ربما عملية الاسترخاء الحاصلة في الجبهات ولدى القوات المسلحة وبارتكانهم إلى ما يسمى بالعملية السلمية، ومن ثم قامت بهذه العمليات. هي تواصل هجومها بأكثر من مرة كما ذكر مراسلكم على معسكر خالد بن الوليد، إضافة إلى قيامها بالهجوم في محافظة صعدة وصرواح والبيضاء. والحكومة اليمنية تلتزم دائما ضبط النفس. الآن أعتقد الأمور ستتغير بشكل كبير. ستتغير، يعني هل بيد الحكومة اليوم فعليا أن تعلن كما قلت وفاة اتفاق ستوكهولم، وبالتالي تتحرك بشكل آخر في ضوء الموقف الدولي، الضغط الدولي الذي هو مسلط على طرف دون آخر كما هو مشاهد؟ الآن أسقط في يد حقيقة الأمم المتحدة والمجتمع الدولي الضاغط أن ميليشيا الحوثي لا تعبأ بهذا المجتمع، لا تعبأ بالأمم المتحدة، لا يهمها أي أحد، وبالتالي هي لا تتعامل إلا عسكريا. هي فقط تذعن وتنتهي يعني وتنحني عندما يكون هناك عمليات عسكرية حقيقية. وبالتالي أظن أن في يد الحكومة اليمنية بالفعل الرد، ولديها المبررات الشرعية والقانونية والسياسية وحتى مطالبات المواطنين. وعلى المواطنين حقيقة أن يستعدوا في المناطق المحتلة حوثيا لانتفاضة كبرى ضد هذه الميليشيات، لأنه لا أمل بالفعل في قيام عملية سلمية مطلقا. ولا يمكن للمجتمع الدولي أن يظل مغمض العينين وأن يبتلع لسانه دائما في ظل هذه العمليات الدموية من قبل ميليشيا الحوثي. هم بالفعل هي معركة عسكرية. الحوثيين أثبتوا اليوم بأنهم لا يتعاملون حقيقة إلا بالسلاح وبالصواريخ وبالطائرات الإيرانية المسيرة، ومن ثم فإنه يجب التعامل بقوة. لا يمكن الحديث فقط عن عملية سلمية زائفة أثبتت فقط أنها كانت لاستعداد الميليشيا الحوثية من خلال حفر الخنادق ومن خلال استهداف قوات الشرعية والمناطق المدنية ونهب يعني المساعدات ويعني إصابة المواطنين بالجوع مقابل دعم هذه العمليات العسكرية. الأمر حقيقة لم يعد يحتمل. في الجلسة الأممية يوم أمس كان هناك طرح أيضا أممي بفرق تفتيش أيضا تابعة للأمم المتحدة، بالإضافة طبعا إلى فريق باتريك كاميت. هل من تنسيق مع الحكومة اليمنية في ذلك؟ هل من موقف للحكومة اليمنية أيضا حول طبيعة الدور الذي يمكن أن يقوم به هذا الفريق الجديد إذا ما تم الموافقة عليه؟ دعني أعطيك معلومة. الرئيس رب منصور هادي في لقائه ب يعني المبعوث الأممي كان صريحا وواضحا، وهذه معلومات. قال له بأنه لا يمكن الذهاب لأي مشاورات قادمة مطلقا ما لم يتم تنفيذ كامل الاتفاقية التي تمت في ستوكهولم بمدينة الحديدة. لا إشكالية فيما يتعلق بتوسيع لجنة المراقبة، إن كانت بالفعل سيكون لها دور فاعل.
هذا الأمر كان قبل عملية اليوم الذي بالفعل أنا أعتقد أنها أطلقت رصاصة الرحمة على العملية السلمية، ومن ثم فإن الميليشيا الحوثية لم تعد بحاجة حقيقة أو لم نعد بحاجة لإثبات أنها تخرق يعني وقف إطلاق النار. هي تتعامل بأن المعركة مستمرة، بأن كل هذه الإجراءات الفنية من قبل الأمم المتحدة ونشر المراقبين هي فقط لأجل استعداد الميليشيا للمعركة التي تعتقد بأنها فاصلة. المعركة الحديدة كانت ستغير تماما من المعركة بشكل كامل، ومن ثم فإن ميليشيا الحوثي فقط قبلت لاستعداد من جديد، وهذا الأمر هو الذي ثبت هذا اليوم. شكرا جزيلا لك. من الرياض وكيل وزارة العدل اليمنية فيصل المجيدي.